السلام عليكم، احمد كي وياكم. اليوم راح نحكي على البيوت اللي انباعت بقسم من مدن ميشيغان. اللي محتاج اقول له شقد انباعت بغير مناطق اللي ما راح اكون ذاكرها بالتقرير، تواصلوا وياي، خابروني، دزولي message واني بالخدمة. نبلش. اني ساكن بمدينة اسمها ابسلانتي اللي قريبة على اناربر، فحبلش باناربر. اناربر انباع بيها بالضبط 161 وحدة سكنية اللي تتضمن ال condo وال single family. راح نجي نشوف الاسعار هيجي على السريع. طبعا اقل شي انباع ب74,000، و احنا نقول بس نجي نشيك. Yes، sold price 74، وعلى شي هو 1,254,000 دولار. خلينا نجي نشوفه هيك على السريع. طول 41 يوم بال market. Wow. شوفوا وياي على السريع. بيت حلو، nice spacious، واكيد ال location مالته ممتاز. مساحته 3064. طبعا اذا تلاحظون شغلة، هاي البيوت عادة تنباع اما conventional او كاش، زين ماكو شي اسمه FHA. هاي ملاحظة حطوها ببالكم. نروح على مدينة ثانية اللي اني ساكن بيها، ابسلانتي. نجي نحط اسم المدينة هنا، ابسلانتي. انباع 99 وحدة سكنية بيها. أقل بيت انباع، نشوف أقل بيت انباع ب50,000، و على شي 650,000. خلينا نشوفه ب650,000. هنا صار على ال textile مثل ما تشوفون 650,000 هنا. Oops. نجي نشوف على السريع. طيب تحول مدينة ثانية، كانتون. أنا كانتون كلش، يعني I highly recommend كانتون. School district مالته كلش تقييمه عالي، وأسعاره أقل بشوية من أسعار أناربر، ف why not. 101 بيت انباع بكانتون شهر الفات، يعني وحدة سكنية بين condo بين بيت single family. 110,000 أقل شي انباع، وأعلى شي انباع 586,000. نجي نشوفه. نحطه conventional. Okay. طبعا هاي من نوع new construction، هاي 2018، فانباعت units new construction، يعني اكو بناء جديد بميشيغان بس محدود، وهذا ال range مال الاسعار يعني 400 الى 600 الف دولار. نروح على نوفاي. نوفاي 51 بيت انباع او وحدة سكنية. أعلى شي انباع 662,000، وأقل شي انباع 82,000. نروح نشوف أبو 662,000، بناء 98. بيت حلو. Okay، بعد رويال اوك. راح نجي لكم اهل ستيرلينغ هايتس، صبروا علينا. 124 وحدة سكنية انباعت رويال اوك، أعلى شي 825,000 وأقل شي 123,000. نشوف أبو الأعلى شي. أي سؤال، أي استفسار، خابروني على رقمي 734-383-6945. وهاي يا حبايبي، هاي condo، luxury condo. خلينا نجي نشوفها. This is nice. طيب خدنا فكرة عليها. خلصنا من رويال اوك. ستيرلينغ هايتس. 144 وحدة سكنية انباعت الشهر الماضي، شهر 4 اللي هو شهر كذبة نيسان. زين، أعلى بيت 450 وأقل بيت 450,000 أكيد، وأقل بيت أو وحدة سكنية 52,000. خلينا نشوف على شي. خلال 5 أيام انباع البيت، اجا ال offer، صار under contract again، انباع conventional. خلينا نجي نشوفه، شكله بيه مسبح nice. ستيرلينغ هايتس. بيت حلو ومساحته حلوة، 2900. بعد شنو أماكن زين؟ شيلبي تاونشيب maybe، I don't know. خلينا نشوف ديربورن هايتس. ديربورن هايتس 82 وحدة سكنية انباعت. على شي 410,000 انباع، وأقل شي حسب ما مذكور هنا condo 33,000، وأكو هنا 35,000. خلينا نشوف، I'm just curious، خلينا نشوف هاي. انباع يوم 25/4/2018، و المساحة مالته 881، ب35,000 انباع، وأعلى شي هو 410,000 اللي صاير على Seaman Street. خلينا نشوف على السريع. Nice. طيب أهل ديربون أكيد ما راح ننساكم، راح نجي نشيك ديربون. ديربون 65 بيت انباع، و على شي 440,000، وأقل شي بس 52,000. Wow. So خلينا نشوف أبو 440,000. Nice، كله brick. Nice. Nice nice nice. Okay، نتحول على مدينة مهمة واستراتيجية اللي هي ليفونيا. وايد عراقيين واخواننا اللي يتصلون بيا يحبون يسكنون بهالمنطقة لأنه بيها school district هم ممتازة. ليفونيا 128 بيت انباعوا بالفترة السابقة اللي هي شهر 4. نجي نشوفهن. أعلى شي 470,000، وأقل شي هو 57,000. خلينا نجي نشوف الأعلى شي. هذا خلال يوم واحد اجاله offer، تلاحظون. Okay، طبعا واحدة من الأخطاء الشائعة انه الواحد مثلا ال main picture يحطها مثلا غرفة نوم، إذا هي غرفة النوم ما مميزة على شنو حاططها I don't know، بس مجرد ملاحظة. الواحد يبلش عادة أما مطبخ أو واجهة البيت، يعني it's nice و nice basement fully finished, I like it. Okay حبايبي، اتمنى ان استفادتوا من التقرير. اللي عنده سؤال على منطقة معينة او باله يبيع بيته او يشتري، تقدرون تتواصلون وياي. رقمي 734-383-6945، ورمضانكم مبارك. تحياتي.